الحين من ضمن موضوع الإيرادات غير النفطية موضوع الضرائب، والضرائب حوله جدل كبير. الحين مو للدولة، لنا احنا للناس أي مزية لنا إنه وجود ضريبة بهذا الشكل، ولا لا تلغي الضريبة ويخفض سعر صرف الريال؟ أي مزية لنا؟ كانت هذه خيار مطروح في وقت انخفاض الواردات أو انخفاض الإيراد الحكومة، إنه واحدة من الحلول السريعة والناجحة وكان ينصحون فيها كثير من الجهات الخارجية، إنه يا جماعة يا السعودية خفضوا قيمة الريال عشان تستطيع الحكومة توفي بالتزامات الموظفين الرواتب، لأنها هي أكبر بند. لأنك أنت اليوم تبيع مثلا 100 مليار دولار قيمة نفط، لما تحولها للريال حتلقاها 375 مليار ريال. إذا غيرت السعر الصرف وخليته 4 زين، ال 100 مليار صارت تساوي 400 مليار ريال، فاستفدت أنا كحكومة زين، لأني أنا بدفع لك الراتب زي ما هو، ال 10,000 بتجيك ولا أعطيك ضريبة. بس وش اللي بيصير الأثر السيء؟ إن كل شيء جاي من برا بيرتفع عليه تكلفته. كل شيء بيصير مرتفع عليه تكلفته، وهذا يضر الجميع ونتائجه غير محمودة. لذلك كان الخيار الثاني يعني أقل إيلاما كان الضريبة.